اهلا، هادي حنان. هاد الليلة جيت نعاود لك شي حاجة من l'histoire ديالي مع la photographie، شي حاجة اللي علمتني بزاف على راسي، شي حاجة qui m'a tellement marquée في حياتي que وليت كنعترف انني فوتوغراف. Pendant une séance photo، وفي اي لحظة خديت فيها شي تصويره بالزربه، تليفون في البيتال، peu importe le sujet ديالي، تنكون عارفه بلي راني تنصور une connexion، une relation entre mon sujet et d'autres éléments اللي تيكون منهم اللي حاضر visiblement dans le cadre، ومنهم اللي تيبان غير التاثير ديالو على le sujet، بحيث نقدر نكون انا واحد من هاد les éléments d'ailleurs. Surtout في les portraits individuels par exemple. داك les prises الاولى اغلبية تنكون شايفه l'effet ديال ma présence فيهم، وشويش بشويش باش عاد تنخرج راسي من la photo باش تبقى لي plus la personne مع راسها. Chaque photo هي une trace، une image ديال واحد العلاقة، علاقة بين الضوء والظلام تنقول، او تقدر تكون علاقة بين des lignes مع بعضهم، او علاقة بين واحد la matière وواحد la texture، بين واحد la forme وواحد la couleur، او بين شي جوج او مجموعة ديال الناس، او بين une personne وشي حاجة. باش نكون دقيقة اكثر نقول une photographie révèle au moins une relation، زعما واحد العلاقة رئيسية اللي تنحددها انا بصفتي la photographe، على حسب مثلا اش من نوع de photographie تندير والظروف فين خديتها. اللي je trouve intéressant هو ان mon histoire مع les photos en général تتشبه on dirait mon histoire مع les relations humaines. بحال دابا كاينه التصويره اللي تتجيني ساهله ماهله، نقولوا تنكون في المكان المناسب في الوقت المناسب، تتبان لي شي حاجة et par réflexe حتى تلقى راسي بكت على ال déclencheur، وتلقى عندي واحد la photo اللي تنخبع منها une copie في mon SSD externe، وحده في iCloud، وحده اخرى في Google Drive، غير باش نكون متاكدة ان ما عندها فين تمشي. كاينين شي ناس يدخلوا في حياتي فجاة بلا ما نحس، تتلاقينا الاقدار في ظروف اللي ربما ما فيها حتى شي حاجة de spécial، حتى تتلقى عندي معاهم واحد العلاقة qui l'est tellement que لا الوقت ولا البلاصة تقدروا يبدلوا منها شي حاجة، وتتصدق من اجمل العلاقات المحفوره في قلبي. غادي نسميهم علاقات معجزه، puisque souvent je me demande ما عرفتش شنو تيبغيو فيا هاد الناس اصلا. في المقابل كاينين des photos اللي تندير خدمتي كاملة de pré-production ولا d'organisation et de coordination وديال l'installation ولا direction حتى la post-production، باش في التالي تيصدق مهم فيها خير تنقول وتنمسح عليا داكشي. Heureusement تنكون درت داك الخدمة كاملة بالفرحه، ما تيبقاش فيها الحال اذن من النتيجة تتصدق لا علاقة بداكشي اللي كنت ناوية. صافي مهم تنكون sûrement استفدت شي حاجة، تماما بحال داك النوع ديال العلاقات اللي pour une raison ou autre، مثلا حيت من la famille تنعيا ندير داكشي اللي في جهدي، تنعيا نحاول نصلح، تنعيا نحاول نبدل في mes attentes او نقص، في تالي تلقى راسي عييت tout court، تنبرد على قلبي وتنقول كلشي بالاعجر، surtout que تنكون انا بعدا كبرت tout au long داك ال processus، يعني فعلا حتى حاجة ما تتمشي هباء منثورا. العلاقة مع داك ال personne تتبطل، ولكن داكشي اللي تعلمت من موراها تيبقى، وداكشي علاش غادي نسميهم علاقات ناجحة. Surtout انني تلقى الجهد باش نوضع حد لهاد النوع ديال العلاقات، qui est un bon signe de force et de résilience en fin de compte. كاينين داك les photos basiques، بحال داك السيلفي اللي تندير مع الناس اللي تنبغي، او ديال mes plats préférés، او حتى هادوك ديال المدرسة ملي كنا صغار، واخا ماشي انا اللي خديتهم. تصاور مهم تنديروهم بلا ما نفكروا بزاف فعلاش وكيفاش، بشكل بديهي، simplement pour documenter des moments اللي عارفينهم ما غاديش يتعاودوا واللي غادي نحتاجو نرجعوا لهم من بعد. هاد les photos تيتشبهوا لي لداك العلاقات التقليدية اللي تنحلو عينينا عليهم، غالبا تيكونوا مع des membres من la famille او ناس مع من كبرنا، او حتى دوك العلاقات اللي تنكسب مع الوقت وبالعشره. فهي علاقات بسيطة غادي نسميها، لانها اساسية ومهمة بزاف، ماشي غير عندي mais اي واحد منا، لانها غالبا تتصور لقطات clés في حياتي اليومية واللي تتبقى في الاخر مرجع رئيسي ديال خلاصه الواقع ديالي، فين تندوز وقتي وكيفاش ومع من dans le quotidien. En vrai هاد les photos هما باش كنت نتبع الحالة النفسية ديالي، هما اللي عاونوني نلاحظ التغييرات اللي وقعه لي في دماغي ولا dans mon système. بحال دابا دوك les selfies ديال الصباح ديال شي nuit blanche مدوزه في البكا والمقاتله مع جنوني، داخلين في هاد la catégorie ديال les photos basiques. Et في نفس الوقت علاقاتي البسيطة هي اللي تلقى فشلي في بحال هاد الحالات اللي critiques. Sinon كاينين داك التصاور اللي تيشدوا الانتباه، certes تيبانو شي حاجة من البعيد، ولكن au fond ملي تجي تشوف ما تتلقى ما تشوف، ما تما شي. بحال هادوك ديال les filtres او ديال فوتوشوب، واخا فوتوشوب est beaucoup plus que cela، غير متهم فادي. اولا بحال هادوك les photos de pub de bas de gamme qui me rendent triste، لانه ماشي غير تيسرقوا بهم جيبه ديال عباد الله، même تيقدروا يخرجوا على الذوق ديالنا و notre mentalité. تيخصني نكون ديما حاضيه عيني فين تتشوف، ولكن شحال قدني داكشي قبلتي في الشارع en ligne فين ما مشيت كاينين. Pire، انا براسي j'ai déjà collaboré في des projets، الله يسمح لي ما كنتش مدركه داك الساعة، mais هي هذيك باش الواحد تيبدا يفيق. Alors هاد les photos تيشبهوا لداك العلاقات اللي تتفرض عليا في شي مواقف او dans certains contextes professionnels او administratifs notamment، ملي تنطيح مع شي انواع bizarres الله يحفظ، وتنكون مضطرة نجيري الامور غير بالتاويل. هادي نسميهم علاقات عبيطه، حيت لو كان جات عليا انا ما تستاهلش داك l'échange d'énergie اللي تيوقع فيها. تقدر تكون plutôt علاقات شكلية، ولكن انا ما عنديش معاها. بالنسبة لي تتبقى علاقات عبيطه اللي كل ما نقصت في حياتي يكون احسن. كاينه قصة ديال داك les photos test اللي تندير غير باش نشوف le rendu ديال شي élément، غالبا la lumière مثلا، او باش نتاكد من le cadre او شي réglage او détail. وحتى منين تيبان لي داكشي هو هذاك تنمسحهم sur place. نادرا جدا منين شي وحده de ces prises لا تجي فيها شي حاجة، et donc تنخليها حتى هي. تماما بحال داك العلاقات اللي تتكتب غير باش توجدني شي حاجة، شي حاجة اللي تقدر تكون تتعلق ب d'autres relations او d'autres éléments في حياتي، بحال ma carrière professionnelle او mes ambitions personnelles. هي علاقات تنكون اختاريتها عن وعي، واخا عارفه بلي تاليتها ما مضموناش. غادي نسميها علاقات عابرة، واخا j'ai l'impression que هاد l'expression déjà كاينه وعندها شي معنى، ولكن غير خليك معايا دابا. بحال داك العلاقات اللي تتكون عندنا مع nos profs او nos encadrants في القراية، او مع nos médecins او les avocats اللي تحتاجو شي نوبات. هي علاقات اللي censées تعاوني نوصل لشي حاجة باغية وبس. نادرا جدا من شي وحده منهم تتحول هي في حد ذاتها لشي حاجة انا باغياها تبقى في حياتي le plus longtemps possible. كيف ما mes photos test étape مهمة في la création de mes photographies، هاد العلاقات العابره تتبقى حاجة اساسي باش تنبني علاقاتي en général او علاقتي بنفسي. بلا بها ما كاين شيء. دابا اجي نشوفو حكايتي مع les autoportraits. حتى في هاد النوع ديال التصاور اللي ال sujet évidemment هو انا، Le message derrière ou ce que je veux communiquer تيكون plus souvent علاقتي بشي تجربة أو ظاهرة اللي عاد تنحاول ندرسها، كيف تقدر تكون العلاقة ديال شي حد مع شي حد آخر أو شي حاجة واللي كنت أنا شاهدة فيها. يعني تنكون أنا داك la matière اللي تنحاول نعكس بها une certaine image، بحال داكشي اللي تلقاو كتر وبشكل ماشي ديما إيجابي في les projets définis par des codes masculins. Mes autoportraits نقدر نشبههم ب mes relations amicales مع ناس اللي قراب لي spirituellement et émotionnellement قبل من intellectuellement ou autre. علاقات صداقة اللي تنكون فيها مقبولة، ma nature vulnérable، discrète et autonome، واللي واخا dans le processus ما تنقلبش انها تكون parfaite. اللي تيهمني وعلاش تنحرص هي انها تبقى vraie et profonde. داكشي علاش même dans les moments difficiles، grâce à leur rôle de révélateur او miroir، تتفتح ابواب المناقشه d'un ton rassurant et agréable، واللي تتخلي لي في des images simples et fidèles اللي تما تنحاولوا نقولوه غير بالتويولات، غير بشويش. L'ensemble de mes photos ou mes collections تتكون ديما فيهم شي حاجة en commun. شي حاجة qu'on revoit souvent، peu importe la catégorie ou la date de création. بحال un reflet discret de mon histoire personnelle et ou de mon identité culturelle. ومختلف أنواع العلاقات اللي je peux avoir ou tolérer dans ma vie تتعكس شي حاجة من علاقتي مع راسي. Comment je me vois et ce que je pense de mon être. Le contenu ديال هاد البودكاست même هو ترجمة ديال certains de mes projets photos. Alors que la création في حد ذاتها ديال chaque épisode هي محاولة مني pour établir une connexion libre، sincère et réconfortante avec toi. Je te remercie alors d'être là معي من قلبي، شكرا et prends soin de toi.